بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا قابل توبات آدم یوم عاشورا، یا فارج قرب ذنون یوم عاشورا، یا جامع شمل یعقوب یوم عاشورا، یا سامع دعوات موسیٰ وہارون یوم عاشورا، یا مغیث ابراہیم من النار یوم عاشورا، یا رافع ادریس الى السماء یوم عاشورا، یا مجیب الدعوات صالح فی الناقة یوم عاشورا، یا ناصر سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یوم عاشورا، یا رحمان الدنیا والآخرات ورحیمہما صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد صلی علی جمیع الانبیاء والمرسلین وقض حاجاتنا فی الدنیا والآخرات وعتل عمرنا في طاعتك وعهينا حياة طيبة وتوفنا على الإيمان والإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بإذ الحسن وأخيه وأمه وأبيه وجد وبنيه وفرج أما ما نحن فيه. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الردى وزينة العرش، لا ملجأ ولا منجا من الله إلا إليه. سبحان الله الشفع والوتر وعدد الكلمات يا أرحم الراحمين. وهو حسبنا ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد المعلومات الله. والحمد لله. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الردى وزينة العرش، لا ملجأ ولا منجا من الله إلا إليه. سبحان الله الشفع والوتر وعدد الكلمات يا أرحم الراحمين. وهو حسبنا ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد المعلومات الله. والحمد لله. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الردى وزينة العرش، لا ملجأ ولا منجا من الله إلا إليه. سبحان الله الشفع والوتر وعدد الكلمات يا أرحم الراحمين. وهو حسبنا ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد المعلومات الله. والحمد لله. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الردى وزينة العرش، لا ملجأ ولا منجا من الله إلا إليه. سبحان الله الشفع والوتر وعدد الكلمات يا أرحم الراحمين. وهو حسبنا ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد المعلومات الله. والحمد لله. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الردى وزينة العرش،
لا ملجاء ولا منجاء من الله إلا إليه سبحان الله الشفع والوتر وعدد الكلمات يا أرحم الراحمين وهو حسبنا ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد المعلومات الله والحمد لله سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الردى وزينة العرش لا ملجاء ولا منجاء من الله إلا إليه سبحان الله الشفع والوتر وعدد الكلمات يا أرحم الراحمين وهو حسبنا ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد المعلومات الله والحمد لله سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الردى وزينة العرش لا ملجاء ولا منجاء من الله إلا إليه سبحان الله الشفع والوتر وعدد الكلمات يا أرحم الراحمين وهو حسبنا ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد المعلومات الله والحمد لله